اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرة. صدق الله العظيم. دخلنا مع بعض على معجنات الأفران ونوينا نعمل أحلى حاجات إن شاء الله. وبدأنا نعمل معجنات، عملنا البوريك بطريقة جميلة جدا جدا وسهلة وبسيطة. عايزين تعرفوا احنا عملناها ازاي؟ حطوا اللايك وتعالوا شوفوا احنا عملناها مع بعض ازاي. انا جبت الطبق وهبدأ اسمي الله، وجبت كوباية من اللبن وهروح نازلة بيها. طبعا اللبن ده لبن دافي. خلاص كده حطيتها في الطبق. هجيب يعتبر دي ربع كوباية اللبن زيت، يعني مقدار ربع كوباية زيت من الكوباية بتاعت اللبن. ونزلت بمعلقة كبيرة من الخميرة، وهروح حاطة معلقة كبيرة من الصلصة، معلقة هرمية كده كبيرة من الصلصة او معلقة ونص. طبعا انا حطيت معلقه كبيره، بس انت حابه اللون يبقى اغمق حطي معلقه ونص. بعد ما حطيتها رحت حاطه طبعا معلقه كبيره من السكر علشان الخميره تتفاعل معانا. ما ينفعش ان احنا ما نحطش سكر علشان خاطر الخميره تتفاعل معانا وتبقى جميله جدا. وبدات اقلب كل الخليط ده كله مع بعضه كويس جدا علشان يمتزج كل الخليط ببعضه. وهبدا انزل بالدقيق. جبت 3 كوبايات من الدقيق بنفس المعيار اللي حطينا منه كوباية اللبن، يعني نفس الكوباية حطينا 3 كوبايات من الدقيق ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر. وهبدأ انخل الدقيق كويس. عايزة اقول لكم يا ريت اللي اول مرة يشوف قناتي ما ينسانيش بالاشتراكات ويفعل الجرس علشان يوصل له كل جديد، وكومنتاتكم الجميلة ربنا ما يحرمني منكم ابدا، ونفضل مع بعض على طول. ولايكات كتير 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 علشان القناة تفضل معاكم. وبدأت ان انا اقلب الدقيق مع الخليط بتاعي. لقيت المضرب تقيل الدقيق على العجينة عليه، فرحت قلت بقى لا اشيل المضرب وانزل بالسباتولا بتاعتي. بعد ما قلبت كله في بعضه لقيت ان العجينه ناقصها شويه دقيق. حطيت معلقتين 2 كبار من الدقيق على العجينه عشان الملم بيها العجينه وتبقى العجينه حلوه مش ملزقه زياده عن اللزوم. انا طبعا كده كده عايزه العجينه تبقى ملزقه علشان تديني الخمر اللي انا حباه، لكن زياده عن اللزوم مش هينفع طبعا. خلاص كده خلصت الاسباتيولا، وهنزل بايدي بقى على العجينه لغايه اما لملمها كويس جدا. بعد ما جيت ألملم العجينة رحت نازلة بمعلقتين كبار من الزيت علشان ألملم بيهم العجينة وتبقى جميلة جدا. خلاص كده حطيت معلقتين كبار من الزيت. هلم العجينة كويس وهوريكم التلزيقة اللي لازم تكون في العجينة. طبعا انت عايزة تحطي زبدة براحتك على حسب امكانياتك او على حسب ما انت حابة تحطي، بس انا حبيت احط فيها شوية زيت واسهل الموضوع. وبدأت ان انا الم العجينة. بصوا التلزيقة الجميلة دي انا عايزاها علشان تديني الخمر الجميل اللي انا حباه. وخلاص فردتها في الطبق وهغطيها باي حاجة كده بلاستيكية، وهسيبها لغاية اما تخمر. بعد ما خمرت خلاص اهيت، هبدأ ان انا افرغ منها الهواء وابدأ اعمل احلى بوريك ان شاء الله لو عملتوه بطريقتي. والله اولادي قالوا لي طعمه احلى من الافران بكتير. بصوا التلزيقة الجميلة بتاعت العجينة دي اللي بتوريكوا ان العجينة ناجحة جدا جدا. خلاص كده يلا نعمل احلى بوريك مع بعض. هنحط الطبق بقى على جنب ونبدأ نبل ايدينا شوية من الزيت، وهحطها على المفرش بتاعي علشان اقطع العجينة. هقطع العجينة على 4 قطع. علشان ايه بقى؟ هقول لكم هنعملها ازاي. بليت ايدي زيت طبعا عشان العجينه بتلزق وما تلزقش في ايديا. وهجيب السكينه وهروح قطع العجينه لقطعتين. بصوا الفراغات، بصوا الفقاعات ديت بتقول لكم ان الخمر بتاعها جميل جدا جدا. وهروح جايبه السكينه بقى وهقطع العجينه بتاعتي بالنص. بعد ما قطعتها بالنص خلاص كده هقطعها كمان كل قطعه بالنص، يعني انا هقطعها على 4 قطع علشان نبدا نعمل احلى عجينه مع بعض. خلاص كده ونلمها ونحطها على الزيت اللي احنا فردناه على المفرش. خلاص كده ادي اول قطعه، وادي تاني قطعه هنلمها، وادي تالت قطعة ورابع قطعة قطعناها من بعضها علشان نعمل احلى بوريك ان شاء الله. هيعجبكم لو عملتوه بالطريقة دي. تقولولي رأيكم في كومنت جميل زيكم. حطيتهم كده هغطيهم وهسيبهم يرتاحوا شوية علشان اما اجي افردهم ما العجينة ما تلمش معايا.
اما اجي افردها تبقى سهله معايا جدا في الفرد. لو انت زودتي الزبده هتيجي تفرديها مش هتحطي دقيق، لكن انا ما حطيتش زبده، انا حطيت معلقتين اتنين من الزيت، فعلشان كده قلت احط شويه دقيق علشان ما تلزقش في المفرش وتبقى حلوه. ما حطيتش دقيق كتير، بس انا علشان الم بيها العجينه ما تبقاش ملزقه وعشان تتفرد. بصوا ما شاء الله، عشان ارتاحت العجينه بتتفرد بكل سهوله من غير نشابه ومن غير حاجه. حبيت اوريكم بايديا وقلت ايه اجرب كده النشابه. هي ما شاء الله العجينه مش محتاجه اي حاجه ومش محتاجه نشابه علشان نفردها بيها، بتتفرد بايدي بكل سهوله. وجبت الجبنه اللي موجوده عندي، كانت جميله، جبنه حادقه كده جميله ولادي بيحبوها، وحطيت عليها معلقة من زيت الزيتون، حبة صغيرين من زيت الزيتون علشان ما تبقاش حادقة قوي في وسط البوريك. وهقلبها كويس جدا مع بعضها في في زيت الزيتون علشان نحشي بيها البوريك بتاعنا. خلاص كده قلبناها، هنحطها على جنب. هنجيب قطاعة تكون متساوية عشان نقطع العجينة كلها تبقى قد بعض. ما عندكيش قطاعة هنجيب كوباية من عندك ونقطع بقى العجينة بنفس التساوي دوت. بعد ما فردناها هنقطعها. بصوا ما شاء الله العجينة جميلة جدا جدا مش محتاجة اي حاجة. خلاص كده هنلم اللي فاضل من العجينة بعد ما احنا قطعناها، وهنحطها على جنب ونغطيها برضو ونسيبها ترتاح علشان نبقى نفردها تاني ونقطع منها. ما شاء الله بصوا الجمال. هبدأ احط الجبنة وهقفل البوريك بالطريقة دي. بصوا طريقة سهلة وبسيطة وجميلة جدا. اتمنى ان انتوا تجربوها وتقولوا لي رأيكم. جميلة جدا جدا، لو عملتوها بنفس الطريقة دي مرة مش هتبطلوا تعملوها. وجبت الصاج وفردت فيه بقى ورق حريري عشان كان شكله مش عاجبني شوية، قلت اغير من الشكل وهي اصلا وادى شكل حلو. ورحت نازله بالبوريك وبدات ان انا اعمله قدام الكاميرا. طبعا انا مش بعمل قطعه واحده، انا بعمل كذا قطعه علشان نعملها مع بعض قدام الكاميرا واوريكم هي بتتقفل ازاي. سهله جدا وبسيطه. بصوا ما شاء الله جميل جدا جدا وطعمه روعه روعه. انا هوريهولكم في النهايه هيوصل لمرحله ايه. بصوا ما شاء الله اهو. تاني هعمل معاكم تاني، يعني احنا عملنا اول قطعة وتاني قطعة هنبدأ نعمل ايه. انا بحاول ان انا اعمل معاكم كذا قطعة علشان إيه، يعني اللي ما شافش اول مرة يشوف التانية يشوف التالتة يشوف الرابعة، علشان ايه ما يفوتوش حاجة من الفيديو. بس كده اهو. يا ريت تتفرجوا على الفيديو كله، محدش يجري الفيديو. ممكن واحنا قاعدين في وسط الفيديو كده نقول حاجات ممكن تفيدكوا جدا. فانتوا لو جريتوا الفيديو ممكن يفوتكوا، فهتبقى ايه طبعا احلى ان انتوا تسيبوا الفيديو براحته خالص. اهو بصوا ما شاء الله جميلة جدا. بصي صغريها ليه بقى، هي لسه هتفرد معاكي ما ترتاح، ولسه لما هتحطيها في الفرن كمان هتبقى احلى. دي جبنة شيدر كانت عندي في التلاجة، وبدأت مش شيدر يعني جبنة ايه العلب ديت بس بطعم الشيدر، ورحت نازلة بيها وقلت ايه اعمل بيها برضو البوريك. يعني اي جبنة موجودة عندك، اي حشو انت حباه اعملي بيه. انا عملت بالحشو اللي كان موجود عندي الجبن ديت ورحت عامله بيها البوريك معاكو. طبعا انا وريتكم عملته ازاي. خلاص كده طبعا مش عايزه اطول عليكم، هعمل اخر واحده وهسيب الفيديو، هقفل الفيديو واكمل طبعا بقيه البوريك علشان ما اطولش عليكم. طبعا الفيديو ما يبقاش كتير. ادي دي كده اهوت، وفردت واحده تانية وبدات ان انا اقفلها معاكم قدام الكاميرا. ما شاء الله جميلة جميلة جدا جدا. خلاص كده هنقفل الفيديو ونكمل بقى ايه البوريك بتاعنا مع بعض. خلاص كده ما شاء الله جميل جدا. سيبي فراغ ما بين الواحدة والتانية عشان ترتاح براحتها وهتفرش معاكي في الفرن. كده خلصت ما شاء الله. دي الكمية اللي طلعت معايا. هجيب كوباية فيها يعني ربع كوباية مية، ورحت حاطة فيها معلقة ونص من النسكافيه. ليه بقى؟ علشان نحطه على الوش بتاع البوريك اهو. وهنروح جايبين معلقه صغيره من السكر وهنقلب النسكافيه. طبعا انت عايزه تحطي لبن وتحطي عليه النسكافيه والسكر براحتك، لكن انا حطيت شويه ميه وحطيت معلقه ونص من النسكافيه ومعلقه صغيره من السكر وقلبته كويس جدا. وهبدا اجيب الفرشه طبعا، بس انا قلت اوريكم بس قدام الكاميرا وابدا اعمله انا براحتي كده. لان بعد ما جبت الفرشه الفيديو اتقفل معايا وما اخدتش بالي ان هو ما كانش ظاهر. وفردت النسكافيه من فوق على البوريك. ما شاء الله بصوا المرتاح بدأ يفرد ازاي معايا.
على بال بس ما فردت النسكافيه من فوق. وهبدأ طبعا بحبة البركة بالسمسم، الحاجة اللي موجودة معاكي هتبدأي تعملي بيها. بصوا ما شاء الله جميل جدا. حبة البركة ادت شكل جميل. بصوا اهو هبدأ انزل على الوش كده، طبعا اللي انت حابة تزينيه بيه احلى، بس احلى بتبقى حبة البركة والسمسم، بتبقى جميلة جدا جدا معاكي. فبدأت ان انا انزل على الوش بحبة البركة وشوية بالسمسم. هخلص الصاج ده كده وهبدأ ان انا انزل بالصاج التاني بشوية السمسم. طبعا فاضل كام واحدة كده هنزل بالسمسم علشان يبقى شوية كده وشوية كده. وما شاء الله حطينا على الوش السمسم. طبعا النسكافيه دوت خلاها بتدي لون حلو خالص للبوريك، وبتخلي السمسم او حبة البركة تلزق على البوريك بتاعنا. عملنا الصينية وعملنا الصاج اهوت، هنروح نحطهم في الفرن ونرجع لكم على طول علشان تشوفوا هم بقوا عاملين ازاي. بصوا الجمال والحلاوة، بصوا ما شاء الله اللون بقى تحفة ازاي بالنسكافيه والمعلقة بتاعت السكر، روعة. بصوا البوريك ده كان طعمه روعة، اتمنى ان انتوا تعملوه بنفس طريقتي. ما شاء الله. بصوا حبيت احطه لكم في الطبق واوريكم للتقديم الجميل بتاعي. اهو كده خلاص حطينا دوت اللي فيه حبة البركة، وعملت اللي فيه السمسم لوحده. يعني انا عملت طبق حبة البركة لوحده وعملت طبق السمسم لوحده علشان اللي حابب ياكل من ده ياكل. بصوا ما شاء الله الجمال، بصوا الحلاوة. واللي حابب ياكل بالسمسم ياكل. هفتح لكم بصوا البوريك هقطعه ازاي، بصوا بالنص، بصوا ما شاء الله جميل ازاي، بصوا خطير من جوه ازاي، بصوا الجبنة روعة ازاي. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ويا رب يكون عند حسن ظنكم، واللي نسي اللايك يحط اللايك، وانتظروني في الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.